مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر المبارك. ونبدأ معكم برنامجنا جاوب واربح في أول أيام عيد الفطر المبارك، والذي يبث على موقع الزبير وأهل الزبير. أسئلة متنوعة وجوائز عديدة إن شاء الله. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. وياكم برنامج جاوب واربح الذي يبث على موقع الزبير وأهل الزبير. منو حاب يشارك فيكم؟ الكل انت حاب يشارك يعني كذا. السؤال الاول عندنا، في اي سنه ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ السؤال؟ ماكو اختيارات يعني؟ في اي سنه ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ ماكو خيارات. لا والله ما 73 مو بالستينات على مربع. اي سنه يعني بالتحديد؟ يعني مو بالستينات. 63؟ لا عالم قديم يعني مو جديد، اقدم بعد يعني. التسعينات؟ ثلاثينات؟ لا كلش بعيد. لا كلش بعيد. بالهجرية بالميلادية. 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 طبعا قبل فترة صادفت يعني ذكرى العالم البصري وبثوا على المواقع بالفيسبوك وغيرها، ولهذا احنا وجهنا سؤالنا يعني نشوف معلومات. صحيح، بدي اذكر هذا الموضوع بس ما جاي اذكر السنة بالضبط. يعني اذكر هذا الموضوع بس ما جاي اذكر السنة بالضبط. اذا لك سؤال غير زين 1700 هو بال 1780 هيك. السؤال الثاني عندنا، من اول من خط وخاط؟ شلون يعني؟ السؤال من اول من خط وخاط؟ وهو نبي يعني. وين مدرسين؟ اول نبي كتب يعني. عيسى. لا خطأ. موسى العفو. علي. لا الانبياء. خطأ. ما تكون بعد اجابه؟ شنو السؤال؟ للاسف. شكرا لكم. اهلا وسهلا حبيبي. السؤال من برنامج جاوب واربح. عندنا السؤال الاول يقول، في اي سنه ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ ما لك معلومه؟ شكرا لك. من الشباب، السلام عليكم. وعليكم السلام. كل عام وانتم بألف خير. بخير وصحة وسلامة إن شاء الله. نحب نتعرف بكم. مفوض عدي علي موزان. شرفنا بك. نائب عريف منتظر عبد الباقي جدو. شرطاوي احمد عبد السلام. بس نحب نعرف اكثر عن عملكم يعني. والله احنا قسم الشرطة المجتمعية تابعين إلى قسم إعلام قيادة شرطة محافظة البصرة. طبعا احنا بهيج مناسبات بأيام العيد نطلع على شكل مفارز نتواجد بها بالحدائق والمنتزهات العامة. نمارس عمل الشرطة المجتمعية من خلال موضوع التحرش والمراهقين ومتابعة العوائل واحتياجاتهم وحل النزاعات بهيك أماكن يعني، وتفتيش الأشخاص المشبوهين يعني. نعم. حلو. زين، اكثر الحالات السلبيه الموجوده حاليا بمنتزه الخوره دام احنا موجودين به؟ والله اكثر الحالات تصير حالات التحرش. اي نعم. ونقدر نتلافاها احنا يعني ان شاء الله. طبعا عملكم جدا حلو ويحد من هاي الظاهره اكيد. عندنا سؤال، احنا برنامج جاوب واربح طبعا من موقع الزبير وأهل الزبير. نحب نطرح عليكم سؤال واذا تعرفونه بعد جوائزكم مقدمه من شركه فيصل للعطور. السؤال الاول عندنا، في اي سنه ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ 965. متأكد من جوابك؟ 965. طبعا الف مبروك، فزتوا ويانا اليوم بجائزة مقدمة من شركة الفيصل للعطور اللي موقعها الشباب. على اللبس شوي لبسهم. اللبس اللي موجود حاليا بالخوره متزن الشباب يعني ملابس. نقدم لكم الجائزة اللي هي من مسك الفيصل للعطور. الف مبروك، ربي يوفقكم عملكم ان شاء الله، وكل عام وانتم بالف خير. شكرا لكم مشاركتكم. ويانا عائلة. السلام عليكم. احنا برنامج جاوب واربح من موقع زبير وأهل الزبير، اذا تحبون تشاركون ويانا. اي عاد. سؤالنا يقول، من هي اولى القبلتين؟
القدس. متأكدة؟ متأكدة؟ ألف مبروك وأول الفائزين ويانا، وجوائز طبعا مقدمة من شركة الفيصل للعطور اللي مقرها في قضاء الزبير قرب مستوصف الحصين. ألف مبروك. شكرا لكم، كل عام وانتم بخير. يا جماعة الشباب، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ كل عام وانتم بخير. تحبون تشاركون ويانا؟ اكيد. برنامجنا جاوب ارباح من موقع الزبير اهل الزبير. انتم منين شباب؟ انا منين؟ جماعتي متعرف عليهم على التواصل الاجتماعي من البصره وانا من الزبير. واحنا بعد جيناكم من مواقع التواصل الاجتماعي، نحب نتواصل وياكم. حياكم الله. واذا شايفين موقعنا زبير اهل الزبير. السؤال عندنا يقول: ما اسم اول مدرسه في مدينه الزبير؟ انت من اهل الزبير يمكن تعرفها. الشرقاط شو اسمه؟ محلة العرب. خطا، يعني لو عندك جواب ثاني؟ ما عندي انت جواب. ابن الزبير يعني؟ لو ابوي موجود كان جاوبكم، واللي انا وولادته هناك، بس انا شوي. شباب ما يخالف، اعطيك سؤال ثاني. متى ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ حسن بن الهيثم، يعني السنة؟ السنة. سؤال صعب. قبل فترة منتشر على مواقع التواصل الاجتماعي ذكرى العالم الحسن بن الهيثم. سؤالك صعب. السؤال مشي بالرياضيات شوي. يلا شكرا لكم شباب، شكرا لمشاركتكم، كل عام وانتم بخير. الله يخليك. يلا مشكورين. كل عام وانتم بخير. وانت بخير يا مسعيد. احنا برنامج جاوب ارباح من موقع زبير اهل الزبير. اذا تحبون تشاركون عندنا سؤال. السؤال يقول: في اي سنه ولد العالم البصري الحسن بن الهيثم؟ ما اعرف. نغير السؤال. ما اسم اول مدرسه في قضاء الزبير؟ مدرسة طلحة. متأكدة؟ متأكدة جواب نهائي؟ ألف مبروك، فزتوا ويانا بجائزة مقدمة من شركة الفيصل للعطور اللي مقرها في قضاء الزبير قرب مستوصف الحصي. ألف مبروك وشكرا لكم. لا تحبين تقولين شيء؟ والله انا هني طبعا هو ماكو تهنئة بهذا الوقت، لان بمناسبة يعني الكارثة النكبة اللي صارت عندنا بالعراق اللي هو نكبة الكرادة. الله يرحمه. اول ما نعزي اهاليهم ونطلب من رب العالمين يعطيهم الصبر والسلوان، ونتمنى من رب العالمين انه يزيح هاي الغمة عن هاي الامة، ونتمنى احنا نكون مثل الشعوب الباقية المرتاحة اللي الله مريحها، ونتمنى شوية ان الناس الكبيرة تفكر بهذا الصغير، يعني هسه كم ام هي منكوبة بشبابها، نتمنى من الله يحفظ شبابنا. آمين يا رب العالمين. شكرا لكم وأهلا وسهلا بكم برنامجنا. شكرا.